السلام عليكم حبايبي، يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم وصفة كتير كتير طيبة ومشهورة عنا بالشام، واللي هي داود باشا. وهي المكونات: أنا عندي هون بندورة مقطعتهم، طماطم مقطعتهم بهذا الشكل صغار، مربعات صغيرة، 4 كيلو. وعندي هون كيلو لحمة ناعمة مدهنة، وعندي هون نص جرزة بقدونس، وعندي هون نص كاسة شاي زيت مازولا، وبصلتين وسط مقطعتهم شرايح، وعندي هون 3 معالق كبار طحين، وعندي هون بصلتين وسط مع حبة فليفلة خضراء مع سنين توم طاحنتهم فارمتهم بمحضرة الطعام، وعندي هون معلقتين كبار سمنة، وعندي هون 3 فصوص توم مبشورين مع بشرة ليمونة، وعندي هون معلقتين كبار دبس طماطم، معلقة كبيرة ومعلقة كبيرة دبس الفليفلة، وعندي هون البهارات هذول كلهم معلقة وسط، فلفل، بهارات الماجي خضار، بهارات السبعة اللي هي المشكلة، بهارات مشكلة، وزنجبيل وبابريكا وملح. وبنروح للتحضير حبايبي. هلا أنا بدي أخلط البهارات مع بعض، بدي أعمل قسم للحمة وقسم للطماطم. هلا أنا قسمتهم بالنص، بدي آخذ نصهم للحمة. بدي أحط البقدونس، بدي أخلي شوي للزينة. بدي آخذ شوي من الدبس الفليفلة، يعني معلقة وسط دبس فليفلة ومعلقة وسط دبس الطماطم. وهلا بدنا نخلطهم. بسم الله الرحمن الرحيم. بدي احط معلقة طحين، هلا بدي كورهم قد حبة الجوز بهذا الشكل. هلا أنا خلصت الكمية، هلا بدي لكم بالطحين وحدة وحدة بهذا الشكل. هلا هيك لكيتهم بالطحين، هلا بدي اقليهم. هلا حطيت المقلاية، بدي احط السمنة والزيت. نحط كرات اللحم. هلا اللحمة طازجة بدي اقليها. حبايبي لما تبلت اللحمة، لما حطيت البصل، الفيديو كان، أنا كل فكري الفيديو شغال، طلع ماله شغال. أنا حطيتهم بس كان الفيديو ما عم يصور، ما تواخذوني. هلا بنقوله وبنكمل الطبخة. هلا بدي أحط البصلة. هلا هيك بصلة دبلت. هلا بدي أحط برشة الليمون والثوم اللي بارشته. حطيت الطنجرة، نزلت البصلة اللي قليتها مع الثوم برشة الليمون. هلا بدي أحط الطماطم اللي فارمتها والبهارات اللي قسمتهم بين اللحمة والبندورة. وبدي أحط دبس الطماطم ودبس الفليفلة ونخليهم لحتى يغلوا. هلا صارت تغلي، هلا بنتركها ربع ساعة لتتسبك. هلا بدي نزل اللحمة. هلا داوود باشا صار جاهز، استوى. شايفين كيف؟ ما شاء الله. بنروح للتقديم حبايبي. هلا الداوود باشا صارت جاهزة، شايفين كيف؟ ما شاء الله. بيتقدم قدامه رز، أنا عملت قدامه رز. هيك الأكلة صارت جاهزة. بتمنى منكم حبايبي تدعموني بال like وال share والكبس على الجرس لحتى يصلكم مني كل شي جديد. Bye bye.